مرحبا واهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد على قناتي. لا تنسوا تعملوا لايك وتشتركوا بالقناة اذا ما كنتم مشتركين، تفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شي جديد. اليوم فيديو العناية بالبشرة او بالجسم. بدنا نبدأ باول ماسك هو للبشرة لبشرتك. فيك تحطيه على ايديكي على جسمك كله او بس على الوش والايدين، فكتير بفتح بشد البشرة بشكل رهيب. أنا جربته صار لي شهر. استفدت كتير عليه. بتستغني عن المكياج. كتير كتير ممتاز. اللي هو جل الصبار، الرز، وزيت اللوز أو زيت جوز الهند. نص كاسة أو كاسة رز. بتحطيها قبل بليلة بكاسة مي، تتركيها تاني يوم تسلقيه لحتى تشرب المي كلها، الرز يشرب المي كلها. بعدها بتتركيه ليبرد، او بنعمل بالخلاط او بالمضرب. بنضرب الرز مع جل الصبار وزيت اللوز. هلا رح نساويها مع بعض تشوفوا كمان كيف النتيجة. حطيت الرز مثل ما انتم شايفين بعد ما سلقته، حطيته بهي الوعاء. رح احط تقريبا معلقة او معلقتين من جل الصبار. جربوا له هالماسك كتير بجنن. تحطيه بتتركيه لينشف وبعدها بتغسليه، بتشوفي انه كيف بلشت البشرة تشد وتفتح. فضلت انه اعملها بالمضرب. بالمضرب افضل. كيف شكله النهائي؟ يعني هو بضل جامد، ما بيكون سائل. فهلا رح فرجيكم كيف رح نحطه. رح نضف شكله مثل ما انتم شايفين، رح يجي من هاي الجهة. هذا هو شكله. رح جربه قدامكم. رح تحطيه بالبراد. حتحطيه بالبراد لحتى ما يخرب لمدة اسبوع. بعد اسبوع ما عاد فيكي تستخدميه. بتلاقي كل شي وسخ بالبشرة بيطلع. جد بجنن. رح اتركه شوي لحتى يجف، شغلة 5 دقايق وبعدها غسله. بعد ما غسلته شايفين الفرق؟ ما بعرف اذا كتير واضح. جد حسيتها كتير شدت وفتحت، حتى الملمس صار ناعم، يعني مو مثل هون. ما بعرف اذا كتير واضحة. هلا انا حطيت على بشرتي، على بشرة وشي. رح اتركه ليجف وبعدها غسله. بجنن بجنن يا بنات، جربوا. طبعا بعد ما تقيميه بس في خطوة نسيت اقولها. هي انك تنظفي بشرتك قبل ما تحطي لها الماسك، او بعدها تحطيه. تتركيه 5 دقايق، بعدين تغسليه. تستخدمي مكعبات الثلج، بتشد البشرة بتجنن، بتعطيها رطوبة للبشرة بتجنن. وبعد اي كريم مرطب عندك حطيلها. هلا رح نعمل حمام زيت للشعر، يلي هو قرنفل او المسمار، الثوم، زيت الزيتون، زيت النعناع، وكمان زيت حبة البركة. رح تحطي كل هالمكونات بمرطبان، تسكري عليه لمدة اسبوع او اسبوعين. اسبوعين كتير ممتاز، وبعدها بيكون جاهز لتستخدميه. بيوقف هذا الشعر. بتحسي صار في سماكة بالشعر وبنبت الشعر بجنن. انا بعملها مرتين بالشهر لانه انا شعري خفيف، فبعملها مرتين بالشهر. بستفيد عليه كتير. وقف الهار، حسيته حيوي اكتر. وحتى انه النشاف راح منه. فكتير كتير ممتاز. وهلا رح احط على شعري
وبعدها ارجع لكم. هلا مثل ما انتم شايفين رح نعمل السكراب للجسم. حطيت هون معلقة قهوة مع معلقة سكر، ورح استعمل الكوكونات، حليب الكوكونات، جوز الهند، فرح اخلطهم مع بعض. فرجيكم كيف. خليني بالاول اجيب المقص. هاي هلا فتحتها، رح اضيف تقريبا معلقة. حطيته بالبراد فاكيد رح يكون مجمد، كان لازم نطلعه قبل بفترة. واذا بتحبي طبعا جل الصبار، انا كتير بحب استعمله بكل وصفاتي، كتير مفيد. هلا رح نخلطها. طبعا فيك تضيفي زيوت اذا بتحبي، زيت جوز الهند او زيت اللوز، كتير مفيد للبشرة. رح فرجيكم كيف رح يكون. شايفين طبعا كل شيء اوساخ بالبشرة رح تطلع. تحسي بالفرق بعد ما تشيليه تغسليه. كتير مفيد طبعا لانه حطينا حليب جوز الهند وجل الصبار. 5 دقايق انت عم تفركي وبعدها بتغسلي مثل ما انتم شايفين. هلا شايفين الفرق بعد ما غسلتها؟ واضحة، تحسيها كتير الملمس ناعم، بشرتك بتتغذى بتصير ناعمة من حليب الكوكونات. وهلا رح فرجيكم كمان الغسول والكلينزر والكريم المرطب اللي بستخدمه. اوكي هلا هذا الكلينزر بيقتل البكتيريا اللي بالبشرة وبيعطيها طراوة مثل ما انتم شايفين. رح فرجيكم اياه، هو مثل الكريم، شايفين كيف. طبعا هذا بدك تغسليه بعد ما تحطيه وتغسلي، لازم تروحي وتغسليه بالماء. وعنا هذا غسول بالشوفان، وبستخدم بعدها المرطب. هذا المرطب اللي بستخدمه هو للبشرة الجافة، فكتير كتير بجنن. أنا صار لي فترة عم بستخدمه، كتير حبيته. شايفين مثل ما انتم شايفين. خليني اغسل وارجع. اوكي هلا بعد ما غسلت ايدي شايفين كيف جد تحسيها غير. هلا هدول بستخدمهم يومي، صبح ومساء، وهذا بستخدمه مرة بالاسبوع. واكتبوا لي انتوا تحت شو بتستخدموا، شو بتعملوا وصفات بالبيت لبشرتكم. وان شاء الله بشوفكم بفيديو جديد. لا تنسوا تعملوا لي لايك وتشتركوا بالقناة. باي.